السلام عليكم. معكم امالي حسن. كيف ما هضرنا كنا غادي نهضروا شويه على السيركوي، على السيركوي بنوماتيك الموديل 11 بالنسبه لليزا، ومهم هذا الفيديو حتى بالنسبه للتي ام اي ولا او اي ولا الالكتروميكانيك، حتى هما يقدروا يستافدوا منه مزيان. اذا كيف ما غادي نبداو اليوم غادي نشوفوا اون بيتيت انتروداكسيون لاش تيصلح هاد لي سيركوي بنوماتيك. كيف ما تنعرفوا ان l'energie pneumatique est à base, il est constitué à base de l'air comprimé. C'est l'une des principales énergies utilisées dans le domaine industriel. يعني في même تيجي في شي usine ضروري غتلقى l'énergie pneumatique. Elle offre une grande souplesse d'application surtout dans le domaine de l'automatisme. علاش؟ لأن الأوتوماتيزم تيحتاج لحركات او لا دي موفمون بيان بريسي، داكوغ. والانرجي بنوماتيك تعطينا هاد الخاصيه هادي، سو ترونسبورت فاسيلمون. لو ترونسبورت ديالها ما كيحتاجش بزاف ديال التعقيدات، بحال مثلا كنحتاجو للانرجي الكتريك ولا الانرجي هيدروليك ولا بزاف ديال الحوايج فاسيلمون. اي بريزونت دو نومبروز افونتاج، من بينهم ان عندنا اون برودكسيون فاسيل، ثانيهم تريتمون اي ريغولاسيون با ترو كومبليكي، un mouvement précis, facile et unidirectionnel généralement, et un branchement et raccordement facile et rapide, en plus d'autres caractéristiques d'utilisation qu'on va traiter ultérieurement. Alors la production facile, هنا ما كنحتاجوش بزاف ديال الحوايج. مثلا شنو نحتاجو فقط un compresseur, une unité de production de l'énergie et une unité de traitement et une unité de distribution et de régulation. هي اللي قلنا هنا في التحت. دونك لو موفمون بريسي هنا اما تيكونوا عندنا دي موفمون اما كيكون سورتي ولا رونتري ديال لي فيران، او بيان اون لامب، لي لامب اللي كيعطينا فيها اون كولور بيان بريسيز، ولا دوطر. ان برونشمون اي راكوردمون فاسيل، ما كنحتاجوش بزاف، بحال مثلا في الالكتريسيتي خاص دي فيس ان فيس عاود راكوردي دينيدي تو سا. هنا كيكون عندنا دي راكور رابيد، لان كتجي تبغي مثلا دير الراكوردمون سيفي فقط انك تجي تاخذ هذا الراكور رابيد ولا بلاسي الفيش مال في الفيش فيميل اسيي اوتوماتيكمون الي راكوردي. d'autres caractéristiques on va voir ultérieurement. Alors نشوفوا la constitution d'une installation pneumatique. Une installation pneumatique se compose de كيف ما غادي تشوفوا هنا. دونك كما تبان لنا هاد الانستالاسيون اللي هي غالبا هذه كتكون في دون لي زوزين اللي تيكونوا كبار، وكنشوفوا بان se constitue de plusieurs composants ou la canalisation ou des unités de traitement, on a des réservoirs, etc. qu'on va voir chacune avec son nom plus précisément. شوفوا هنا اولا عندنا هنا c'est un filtre d'aspiration, c'est-à-dire que l'air avant d'entrer pour être comprimé, il doit être filtré. بعدا نحيدوا منه دوك الغبران، نحيدوا منه دوك لي ميتون، نحيدوا منه لي كورسوليد اكسيتيرا. عاد يمكن لينا ندخلوا الكمبريسور اللي هو الكمبريسور دير. هذا الكمبريسور دير حتى هو كيف ما قلنا يسكومبوز دان موتور دونترينمون اي دان كومبريسور. هذا الكمبريسور اللي هو سي ان موتور تيرميك، بحال تيرميك، المهم ماشي تيرميك كاع، ولكن المهم سي موتور، لان التيرميك خصو الطاقه الحراريه باش يخدم. مي هذا هذا غيدور فقط غير بان موفمون ميكانيك برودوي بار هاد لو موتور الكتريك، داكوغ. مي حتى هو فيه دي بيستون، فيه دي بيستون اكسيتيرا علاش بور بومبي لير، Alors troisièmement, هنا كاين une circulation d'eau. هاد السيركيلاسيون دو كتكون خاصة غالبا pour le refroidissement ديال لو سيركوي ديال الكمبريسور ديال الانستالاسيون. ثاني حاجة، رابع حاجة، خصنا ان ريزيرفوار. داك لو ريزيرفوار pour stocker l'énergie pneumatique produise، باش يكون عندنا ان ستوك ديال هذيك الانرجي. خامس حاجه عندنا السوباب دو سيكوريتي اللي كتكون عندنا في هذاك الريزيرفوار. علاش؟ لان داك الريزيرفوار حتى هو كيكون كيتحمل واحد لا بريسيون بيان ديتيرميني،
و بيان بريسيز، وإلا فات هذيك لا بريسيون، هذيك القدر اللي تيتحمل هذاك الريزيرفوار، يقدر الله يستر مثلا انه يتفرقع او يدير بروفوك ان بومباردمون، او لا بلا ما تفرقعش هو الانستالاسيون كلها تمشي دار. الوغ اش كنديرو هذيك السوباب دو سيكوريتي اون فوا لا بريسيون كديباسي لا بريسيون بري ريغلي، دونك هي كتبروفوكي واحد لا فويت اللي سوفر، اي ديك لا بريسيون ولا ديك لا بويسونس qui dépasse la puissance supportée par le réservoir, mais là, elle est évacuée vers l'extérieur, et toujours avec le réservoir, il garde la pression à l'intérieur bien précise, pour ne pas être endommagé. Alors, le 7, qui est le filtre principal, une fois que l'énergie produite est stockée, elle est évacuée vers avec le filtre principal. Le filtre هو الاول اللي تدوز لا فلتراسيون بور فلتري كاع دوك لي كورس سوليد اي لي كورس سوليد لي زامبورتي اللي كاينين اللي مازال باقيين في لاب قبل ما ندوزوها لا كاناليزاسيون. ندوزوها هاد لا كاناليزاسيون، ندوزوها هاد لابارياج وهاد لي زيليمون دو كونترول وهاد لي زوت كونستيتيون ديال لو سيركوي pneumatique avant d'être évacué vers l'utilisation. Alors 8 ولا عندنا هنا كاين عندنا بيرج اوتو. الوغ هذا البيرج اوتوماتيك هو علاش تيصلح؟ لو تيصلح بان لير اللي كيخرج كيولي سو بريسيون و اون تمبيراتور بيان ديتيرمينيك سو كوندونس و سو ترانسفورم اون نو، يعني كيولي فيه الماء، وهذاك لو بالنسبه لنا سي اون امبورتي ne doit pas être ne doit pas circuler dans l'installation pneumatique، يعني ما خصوش يسيركولي في l'installation pneumatique. وي باش ما يسيركوليش اش كنديرو هنا في لا كاناليزاسيون، انكلينيوها واحد لونغل اللي تيمشي ب 1 سنتيمتر بار متر، يعني في كل متر كنانستاليو كنهبطو شحال 1 سنتيمتر، ونزيدو هنا نهبطو ب 1 سنتيمتر، نزيدو نهبطو 1 سنتيمتر جوسكا ايسي. اذا توجد هاد لانكلينيزون اش كدير؟ فاسيليت ليكولمون ديال لو كوندونسي وكيجيو تيجينا هنا. اون فوا تيوصل لواحد لا فالور ولا كيوصل لواحد لا كونتيتي بريسيز، هاد لا بيرج يسوف اوتوماتيكمون اي ايفاكوي لو اللي تيمشي بيان سور فير الريزيرفوار، او اللي كيمشي تيفاكيا في شي بلاصه بيان سور اللي كتكون مصوبه ليه باش ما يعمرش لنا المكان. لو كاين عاوتاني 10 سي لو سيشور ولا لو سيشوار. هاد لير اللي تيخرج او اللي تيولي مخلط بالماء، اش خصنا نديرو؟ خصنا نشفوه باش ما يبقاش فيه داك الماء، داك السيشوار، لان داك الماء تينشف وعاد تيمشي باش يخرج وباش يمشي قبل ما يتفرق يدوز بواحد المراحل وعاد يمشي يتفرق للانستالاسيون. كما تنشوفوا هنايا عاوتاني عندنا بيان سور دي فلتر اي دي ريغولاتور. هاد لي فلتر توجور اون فلتر même si avec l'air est filtré une première fois ou une deuxième fois avant d'être évacué, il doit être encore filtré et régulé. Qu'est-ce que ça veut dire la régulation? Régulé, c'est-à-dire la pression doit être régulée à la pression supportée par la canalisation et les éléments pneumatiques qu'on va utiliser. بعد هنا عاوتاني عندنا un filtre combiné بلس ليبريفيكاتور. هادي داك لو داك لير جو ميكسكيوز لير اللي غادي نفرقوا على الانستالاسيون ديالنا، مالو قبل ما يتفرق خصو عاد من بعد ما يتفلترا خصو يتليبريفيا. بوكوا؟ لا ليبريفيكاسيون فا فاسيليتي لو موفمون، داك لو موفمون ديال لي كومبوزون باش يولي ساهل، لان لير سيش ولا لير سيك عاوتاني ملي غادي نبغيو نخدموا به لابارياج، هذاك لابارياج ملي غادي يدير لو موفمون غيكون ان فروتمون، داك لو فروتمون غادي يدير لنا ليزور ديال لي كومبوزون ميكانيك ديالنا ديال لاباريج ديالنا. دونك alors سي ميو دو ليبريفيي باش عاوتاني ملي يكون هذاك لو موفمون افيك سو بريسيون ديال لير يكون داك لير ليبريفيي اي il va faciliter le mouvement des éléments pneumatiques. دونك هنا عندنا ال 15 و 16 سي ان فلتر عاوتاني بلس ان ريغولاتور. هاد لو فلتر بلس ريغولاتور بحال بحال اللي هضرنا عليه قبيله
في الدوز هذا في شكل اخر مي سي لا ميم يعني كيأديو لو ميم رول. لو تنشوفوا هنايا عاوتاني عندنا هنا ان جروب دو كونديسيونمون داير اللي هو هنا تنشوفوا هنا ان جروب دو كونديسيونمون داير. هذاك الجروب دو كونديسيونمون داير في اف ار ال. اش كنعنيو ب اف ار ال؟ سيتادير فيلتر ريغولاتور اي ليبريفيون. سيتادير ان لير اللي غادي قبل ما يخرج من هذا يدوز ليتيليزاسيون هنا خاصو يدوا تاع فيلتري ليبريفيي اي ريغولي. يعني خاصنا نفلتريو ونليبريفيو ونريغولو لا بريسيون باش ديك لا بريسيون تخرج تكون ملائمه مع ليتيليزاسيون اللي غادي نديرو فيها. هنا عندنا واحد ديك لابونط اللي كنا هضرنا عليها، هي لابونط اللي خصنا ناكلينيو بها، اللي كنا كنشوفوا بان هنايا شوف هنا شحال طالع شوف هنا فين هابط. داكوغ علاش؟ لان باش قلنا ديك اللو اللي كوندونسي مالو يكون فاسيل سيكون فاسيلمون هنا في الجعل ويهبط لهذا البيرج اوتوماتيك باش يخرج لنا داك الماء وما يتجمعش لينا في لاستاسيون باش ما يخسرش لنا ليكيبمون ديالنا. الوغ من هنا عاوتاني اش كنوصلوا لبي اي سورتي فير ليتيليزاسيون. يعني هنا من اللير انه هو التريطا هو التجمع هو التصاوب هو التفلترا هو التليفريفيا. Il a été conditionné et bien traité. Alors là, on peut l'utiliser et le faire sortir vers l'utilisation. On a des courbes de prise d'air. يعني فيما تيكون عندنا شي حاجه سيده او شي حاجه اللي ماشي هذيك تما فين كنتريتيوها. هنا هاد السيشوار كما هضرنا عليه قبيله داك لير سيك فير كونترول او. ستادير ان لير ديما ان كونتيتي دير اللي تكون هنايا في الانستالاسيون تخرج تمشي لواحد الكونترولور. داك الكونترولور كيكونترولي ليطا ديال لير وتيقول لنا واش خاص نزيدو يعني هذاك لير واش خصو il doit être séché ou pas باش يخدم لنا هذا السيشوار ou non. alors غادي نشوفوا هنا في مرحله ثانيه من بعد ما لير تكومبريما وتصوب. يعني شنو الدور دونك ديال الكومبريسور؟ اذا الكومبريسور مالو اي لو جينيراتور دي فلويد. يعني سي لوي كي برودوي لو لير فلويد لان لير كي سيكول اذا كنسميو ان فلويد air comprimé qui alimente le réseau d'utilisation. La pression fournie doit être la plus uniforme possible, c'est-à-dire que dans tout le circuit, dans toute la station qu'on a déjà vu, dans n'importe quel point, on doit trouver la même pression. C'est-à-dire que si on veut régler par exemple la pression 8 bar, dans n'importe quel point, on va trouver, ou dans n'importe quelle sortie, on doit trouver simplement 8 bar. Et d'excellente qualité, c'est-à-dire qu'il doit être purifié, mais ما يكونش فيه الشوائب، يعني ما يكونش فيه لي كورسوليد، ما يكونش فيه لي زامبورتي، ما يكونش فيه الماء اكسيتيرا، يكون ليبريفي اكسيتيرا. هادشي اللي كنا هضرنا عليه قبيله. دونك هنا لي كونديسيون سويفون دوف تيتر ريوني. اذا هنا خصنا يكون عندنا ان ديمونسيونمون ابروبريي دي جروب كومبريسور afin d'éviter toute irrégularité au niveau des appareils d'utilisation. اذا هاد الكومبريسور اللي غادي نستعملو خصنا نستعملو ندور شوازير très précisément لاش باش يكون هو قادر على هذيك الانستالاسيون. داكوغ قادر باش يفورني واحد لا بريسيون اللي غادي تقدر تخدم لنا الانستالاسيون كامله. وبيان سور عاوتاني باش ما يتحداش يفوتش لا كاباسيتي ديال الانستالاسيون ديالنا. يعني الا كان الكومبريسور ديالنا مجهد على الانستالاسيون غيخرج عليها، والا كان ضعيف على الانستالاسيون غنخرجوا عليه هو. ثاني حاجه خاص يكون عندنا ان اير بروبر فيلتري اي ديبورفي دامبيرتي. هي اللي كنا قبيله كما قلنا خاص اول حاجه اللي كنديروا لها هي كنتريتيو دوا تاتر مالو فيلتري باش نحيدو كاع دوك الشوائب اللي كورسوليد. هنا ليميديتي مينيمال. اذا داكشي اش تنديروا هذوك لي بيرج اوتوماتيك اكسيتيرا ونديروا داك السوشوار اللي كنا قلنا في الجنب باش ما يبقاش لنا لير ايميد. لان الا كانت ليميديتي غتدخل لنا في الانستالاسيون. ولا دخلت في الانستالاسيون اشنو غادي يطرا تما؟ غادي تصداو لينا دوك الجعابي وغادي تفور فورماسيون ديال الكالكير اي لو موفمون ديال لي باراياج ولا ديال لي زاكسيونور اللي غادي يكونوا عندنا من بعد يوليو كيتبلوكا.
l'air devra être plus sec possible. يعني خاص l'air ما يكونش فيه l'humidité يعني الأقصى درجة ممكنة. من بعد خاص la pureté de l'air quant à sa composition chimique يعني ما خصوش يكون فيه ما يكونش فيه حتى لي غاز شيميك لان دوك لي غاز شيميك حتى هما دخلوا ومشاو مع l'air واخا ما تيبانوش مزيان مالهم اشنو غادي يديروا غادي يخسروا لينا لاباراج ويقطعوا يبرودوا لنا دي زيليمون كوروزيف اللي مثلا اندوماجينا لانستالاسيون ديالنا كامله. دونك هذا الفلتراج خصو يكون ديما. الوغ هنا الشيما دو كومبريسور غادي نشوفوه ان بو بلو ريزومي اللي كيف ما كتشوفوا فوق هذا. اذا عندنا هاد ان هو لو بوين دو بريز دير لان قلنا تما فين ما كيدخل لير وكيجي من برا. من بعد حتى تيمشي لواحد الفلتر اللي هو دو. هذاك دو هو الفلتر ديال لير اسبيري ديك لير اللي غيدخل قبل ما يمشي للكمبريسور مالوش خصو يتفلترا. هذا من بعد عاوتاني كناخذوا ان جروب موتور كومبريسور. هذا الجروب موتور كومبريسور qui se compose d'un moteur électrique qui entraîne quoi le compresseur qui entraîne le compresseur. donc هذا يفورني l'énergie mécanique وهذا يفورني quoi l'énergie pneumatique. من بعد عندنا le 4. اشنو le 4 c'est un réfrigérant. alors l'air qui sort il sort sous la pression ou le mouvement des pistons etc اللي كيكونوا في الكمبريسور. شنو تيدير تيسخن بزاف. اش خاص يدير داك اللير خاصنا نهبطوا ليه الحراره ديالو. بغينا نهبطوا خاصنا نديرو ان ريفريجيرون هنا باش يهبط لنا ديك الحراره ديال تما باش ملي يدخل لهنا ما يدخلش. لان علاش؟ لان كنعرفوا بان لا بريسيون اي لا تمبيراتور سا اوغمونت لا بريسيون. هنا الكلابي اونتي روتور. هاد الكلابي اونتي روتور il laisse passer l'air dans un seul sens يعني انه غيمشي توجور من الكمبريسور فير لو ريزرفوار وما يرجعش من الريزرفوار فير الكمبريسور. باش كنعرفوا بهاد لا فليش وبهاد لابي هادي. اذا هنا لا مشى لير وداز من هنا وداز من الريفريجيرون اش غيدير؟ غيدفع هاد لابي وهاد لابي غادي تخرج وغتخلي لير يسيركولي فير الكمبريسور. مي الا رجع لير من الكمبريسور اش غيدير؟ غيدفع لابي واللابي اش كدير؟ غادي تبلوكي هاد لوريفيس هذا وما غاديش يدوز مع هاد الاتجاه ديال الكمبريسور. دابا نشوفوا هنا الريسيبيون كما قلنا هاد 6 اللي سمى كيميلاتور دير سي ان ريزرفوار اون ستوك لينيرجي بنوماتيك يعني لير كومبريمي الي لا ستوكي. علاش؟ ملي كنستوكيو لير ملي كنستوكيوه هنايا في الريزرفوار هذاك لير ستوكي مالو كينقص لينا شويه يعني لا شارج على هاد لو جروب وكي كينقص لا شارج se repose de temps en temps pour ne pas travailler 100%. Alors هنا 7 c'est une purge manuelle destinée à évacuer l'air condensé. هذيك البيرج هاد البيرج مانيوال اللي قلنا l'air qui se condense مالو كيترانسفورما كما قلنا لاش اون لو وهذاك اللو مالو نويزيبل بالنسبه للسيركو ديالنا. دونك خصنا نتخلصوا منه. اذا كنديروا هاد لا بيرج اما تتكون اوتوماتيك واما تتكون مانيوال. الا كانت اوتوماتيك راه اين فوا توصل لواحد لا كونتيتي شنو تدير تتحل بوحدها ولو كيخرج اللي تنخرجوه وتيمشي فحالو بوحدو. والا كان مانيوال راه تيكون واحد الروبيني واحد لافال اللي بحال الروبيني وكنحلوه وتنسدو دو طون زونطون باش نخرجوا داك الماء اللي دار لنا عندنا هنا اللي تجمع لينا هنا. الوغ من بعد عندنا الويت سي كوا سي ان فان دو سيكوريتي ريغولاسيون دو بريسيون. هاد لا فان دو سيكوريتي هي اللي قلنا اللي تتكون فين في الريزرفوار اللي قلنا قبيله بان لا فات لا بريسيون بري ريغلي او اللي كيقدر عليها هاد الريزرفوار راه يقدر الله يستري تبومباردو ولا شي حاجه. اش خصو يدير؟ خصها تحل هاد لافال. ملي كتحل شنو كدير؟ كتيفاكي ديك لا بريسيون اون سوربلو وكيبقى ديما عندنا هنا في الانتيريور لا بريسيون اللي محددينها لاش لهاد الريزرفوار هذا وما عمرو تيطرا لنا شي مشكل بحال هكا. هنا كاين عندنا ان جروب دو كونديسيونمون دير اللي قلنا قبيله هو الاف ار ال. هذاك لو جروب دو كونديسيونمون دير هو اللي خاص بلو تريتمون دو لير. هذا التريتمون دو لير كيسكو سا فو دير؟ انه خاصو قبل ما يمشي ليوتيليزاسيون خاصو يدير خاصو يتفلترا
puis ce trigula, c'est-à-dire on doit régler la pression, la pression bien donnée. Par exemple, si notre circuit مثلا supporte 8 bar, on va régler تما 8 bar. وهذا le manomètre اللي كاين هنا، هذا le cercle، هذا le manomètre، هذا مالو غادي يعطينا نبقاو نريغليو حتى تبان لنا هنا حتى لا فلاش تمشي ل 8 بار، et là on stop ونخليو مريقل في 8 بار. Alors lorsque l'air il est filtré et régulé, il va être lubrifié. هذا لو بوين هذا اللي كاين هنا هو ديال لا لوبريفيكاسيون، هو ديال كي السامبول بان هذا لو جروب دو كونديسيون دير فيه حتى اللوبريفيكاسيون، يعني كاين الزيت اللي غادي تبيلفوريزا هنا وغادي يمشي ويدوز مع داك لير كومبريمي ويمشي للوتيليزاسيون كما قلنا بور فاسيليتي لو فونكسيونمون ديال لي كونستيتيسيون ولا الكونستيتيون بنوماتيك. الوغ هنا 10 كاين عندنا هنا بريسوستا، البريسوستا اللي فيه ريغلاج ماكسي او ميني. علاش؟ لان هذا البريسوستا هو اللي يتحكم في الفونكسيونمون ديال هذا لو جروب موتو كومبريسور. اذا كيفاش هذاك الشيء؟ اذا ملي غتكون عندي لا بريسيون، مثلا لا بريسيون هابطه نازله، اش غادي يدير هذا الكونتاكت؟ غادي يتسد. الوغ لوسك غيتسد غنلاحظوا ان هنا لا فاز دوز لهاد لا بوبين وغادي تمشي مع الكونتاكت وغترجع نوتر. اذا هاد لا بوبين فا اكسيتي، اش غدير؟ غتسد هاد الكونتاكت. الوغ ملي كتسد هاد الكونتاكت، الا كان مونوفازي ولا تريفازي ولا بيفازي ماشي كيهمناش حنا. الوغ ملي يتسد الكونتاكت اش غدير؟ غتحكم في الموتور. الوغ الموتور يعني غدوز لي لاليمونطاسيون. الموتور اش غادي يدير؟ غيخدم. الوغ الا خدم شنو غيطرا؟ غادي يدور لينا الجروب ياك ولا يدور لنا الكومبريسور. الكومبريسور اللي غيخدم il va produire de l'air. Une fois la pression مالها توصل للماكسيموم ديال اللي حنا مريقلين، اش غيدير؟ هذا غيتحل. Alors lorsqu'il va s'ouvrir, il va couper l'alimentation de la bobine, وهذا الكونتاكت غيتحل et le moteur va s'arrêter. Et comme ça, هذا le compresseur ne va pas travailler يعني à 100%، يعني continue de façon continue، mais il va travailler يعني selon la pression pré-réglée mini et maxi. صافي هنا لان عندنا هنا 11 اللي هو هذا اللي هضرنا عليه، سي ان ديسكونتاكتور ديزولمون. هذا لو ديسكونتاكتور ديزولمون بيان سور هذا لو ديسكونتاكتور علاش كيصلح حتى هو؟ سي بور لا كوموند ديال هذا الموتور اي لا بروتيكسيون ميم طون ديال هذا الموتور، لان نلقاو فيه حتى الرولي تيرميك، نلقاو فيه حتى الرولي تيرميك، لو تيرميك او لا الرولي مانيتو تيرميك على حسب الانستالاسيون بور لا بروتيكسيون ديال الموتور باش ما يتحركش لينا الا كان مثلا طرات لي شي سورشارج ولا سور انتونسيتي ولا شي ديفو مثلا دو فونكسيونمون. الوغ من هنا ندوزو لو كونترول دو كونيسونس. الوغ الا فهمتوا معايا دابا هنا مزيان، اذا خصكم تجاوبوني على هاد الاسئله هادي pour contrôler vos connaissances. Répondez aux questions suivantes. Que représente la figure ci-contre؟ هادي شنو كتمثل لينا هاد لا فيغور؟ راه كيف ما قلنا قبيله خاص كل واحد فيكم على حسب الشرح اللي قلت وعلى حسب هذاك الفيديو اللي غادي نصيفط لكم انكم تراجعوها وتجاوبوني على هاد الاسئله هادي. ثاني حاجه ياك كيف ما تنشوفوا نومي لي شيفر اي لي ليتر نون تريتي دون لا فيغور. اذا ملي شفنا ديك لا فيغور الاولى لقينا بان بزاف ديال النوامر انا ما حطيتش لهم اشنو كيعنيو، يعني هذاك لو شيفر شنو تيعني. مي ديجا انا تريتيتهم، اذا انت اش خصك دير؟ خصك تمشي لذاك لو شيفر وتشوف اللي بحالو ياك، تقارن ما بينه وما بين اللي بحالو، وديك الساعه تقول لي هذاك اشنو هو باش نشوفك انا انت واش قدرتي تميز هنا في الشيما، واش قدرتي تميز هذاك الشيء ولا لا. الوغ الكيسيون الثالثه، quel est le rôle de la soupape de sécurité؟ alors la soupape de sécurité راه قلتها دابا شي 3 مرات ولا تنعاودها. alors شنو تعطيني شنو الدور ديالها. quatrièmement que signifie l'abréviation PRL؟ هذيك PRL اللي قلناها راه عقلتو دابا، يلاه قلتها حتى هي وهي اللي هضرنا عليها هنا ياك. اشنا هي هذيك لابريفيسيون PRL اي كيل سون رول؟ وغادي تقول لي ماشي تقول لي فقط هذه اش كتعني سميتها، مي غادي تقول لي لاش تتصلح حتى هي. cinquièmement quelle est l'utilité du pressostat؟ شنو الدور ديال داك البريسوستا اللي هضرنا عليه دابا؟ اللي هضرنا عليه انا هو الاخر اللي هضرنا عليه شنو الدور ديالو. sixièmement citer les 4 conditions d'une bonne production de l'air comprimé. وهذه هي اللي شفنا في المرحله الثانيه، يعني ان المرحله الثانيه اللي بغينا الكومبريسيون ديال لير
خاصنا باش يكون عندنا اون بون برودكسيون دو لير. هضرنا على واحد الربعه ديال لي كونديسيون هادوك غادي تقولهم لي. الوغ هنا ملي تساليهم ان شاء الله هادشي، خاصكم هادشي كله ديروا ليا في ان دوبل فاي وتصيفطوا ليا افون لو فوندردي 3 4 يعني قبل الجمعه الجايه ان شاء الله. اما تصيفطوا ليا في الميل ديالي اولا كل واحد فيكم يسكانيه داك ليكزارسيس ديالو في دوبل فاي بيان سور، يسكانيه غادي تعطيوها ليا ان شاء الله ملي ندخلوا ان شاء الله. وكل واحد فيكم يدير ليا داكشي ويصيفط ليا يعني اتيتر بيرسونيل، حتى في الواتساب يصيفط ليا اتيتر بيرسونيل، ما يصيفطش ليا في الجروب اللي كرينا، يصيفط ليا في اتيتر بيرسونيل. داكور، صيفط ليا في سميتي بوحدي. ايوا تنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق، وكان معكم امالي حسن، والله يسهل عليكم والله يوفق ان شاء الله. وشكرا على انتباهكم. واللي ما فهمش شي حاجه بيان سير يسولني ويقول لي شنو ما فهمش، نقدر انا عاوتاني نشرح ليه باش ندوزو ان شاء الله للمرحله الجايه والدرس الجاي اللي غنشوفوا فيها لي كومبوزون بنوماتيك. وشكرا، ميرسي.